بكم. يلاه شنو بغيتي تقول؟ مرحبا. واحد يهضر على لا فونكسيون ديالو، يهضر شنو دار، يهضر على جمعيه خيريه تري بيان. كتفرق الماكله في الليل، اييه كتعطي الناس ياكلوا اللي كيباتوا في الزنقه، داكور. كدوش الناس اللي كيباتوا في الزنقه كل نهار. كنخرجوا الماكله في الليل، كيخرجوا الدراري لوتيليتير الطوموبيلات ديالهم كيمشيو يفرقوا الماكله، وفي الليل كنمشيو عاوتاني الكاميون دوش كيدوشوا الدراري اللي ما عندهمش مأوى فين يسكنوا. ودابا ندوز الكلمه لهاد السيد هذا اللي هنا. اجا الغزالي. السلام عليكم. مرحبا بكم عند جمعية جود. مرحبا نشرح لكم. هذا السلام عليكم، مرحبا بكم. حنا واحد الجمعية اللي كنفرقوا الماكلة على الناس اللي كيباتوا في بارك عليك. راه واحد اخر مكاوي. اجا مكاوي. اجا مكاوي. هادي باغا تهضر. العنصر اللي سويتها. العنصر اللي سويتها. قولي شي كلمه. تحيه خاصه. يا ربي قولي شي كلمه. جود. اش كدير جود؟ قولي شي كلمه. الله يجعل البركه. الله يجعل البركه. شي وحده دارت راسها كتضحك. المهم هادشي اللي كاين. تري بيان. تبارك الله. ومرحبا بكم اللي بغى ينخرط ولا بغى يدير شي حاجه، مرحبا به يجي عندنا يتعاون يدير الاجر تا هو. مرحبا بكم. جود. ما سالينا الخدمه بعد ما سالينا الخدمه ديالنا التحقنا بجمعيه جود. معنا السي اليوبي ريسبونسابل بريباراسيون غادي يشرح لنا المراحل ديال هذه الجمعيه هذه كيفاش كتمر. ان شاء الله حنا غادي 5 دونك في الاول كنا نكتفيو غير بالديستريبيسيون ديال لي غوبا، ومن بعد الحمد لله ليله كبر بدينا ب 100 غوبا، شويه زدنا 200 شويه توصل 150 غوبا باغ ديستريبيسيون. دونك سا كيفي واحد ابوبري واحد 900 غوبا بار سيمين. دونك غير في لونتين ديال الدار البيضاء. الوغ سكو كونسيرن لو بروجي دونك كان عندنا لو بروجي الاولاني كي نو توني بوكو اكور اللي هو جود دينا هاد الكاميون دوش لان قبل اللي كنا كنديو لي غوبا للناس كانوا يطلبوا لنا الحمام. دونك انا يسيي بدو لي زامني الحمام، جبنا الحويجات كرينا الحمام شعبي وكنديوهم. مع الاسف المره الاولى المره الثانيه المره الثالثه الحمام ما تبقاوش كيبغيو يقبلوهم، تيقولوا هاد الناس مرض، هاد الناس تيهربوا لنا الكليان اكسيتيرا. دونك بقى فينا الحال وقلنا ما يمكنش هاد الناس يبقاو بلا حمام. دونك جات هاد الفكره ديال ان كاميون دوش. الوغ في 2017 والحمد لله ترياليزات في 2019. دونك كنا لونسي لو 2 ديسمبر 2019. دونك سا كونسيست الخدمه ديالو كيخدم 5 فوا باغ سيمين، دونك من lundi حتى الفوندردي. اون تريت جوسكا 34 بيرسون بينيفيسيير، و هاد البينيفيسيير كيجي يسيدونتيفي. عندنا واحد ان سيستيم ديدونتيفيكاسيون، لان هاد لو سيستيم تا هو سا va nous permettre de voir les gens qui sont éligibles à la réinsertion, les gens qui peuvent travailler, etc. وكنشوفوا لاج ديالهم، لو نيفو سكولير ديالهم، اكسيتيرا. الوغ من بعد ليدونتيفيكاسيون كيدوز كيقطع الفالون، اون ميم طون هو كيقطع الفار ديال رجليه. كاين ان ميدسان كي انترفيان كيدير له اون كونسلطاسيون اون لين وكيشوف لا خصو دي سوان كيعطيهم ديك الساعه، ولا خصو دي ميديكامون كيوجدهم ديك الساعه. الوغ من بعد ملي لقيت فالون كيدوز عند الكاميون، كيدوز عند لو كوافور، كيدوز عند الكوافور. بعد الكوافور كيدوز كيحك سنانو، ومن بعد الحكام ديال السنان كيدخل لاكوش. اون فوا كيدخل لاكوش ملي كيخرج كيبريبار الحوايج ديالو اللي كيلبس، الحوايج الداخليه والسيرفيت والبونيي لي شوسيت وهكذا تيكون استافد. وملي كتجيبوا هاد لي فيتمون استاذ اغلبيه عندنا دي بارتي كي دوني سي دي دون بحال لي سيرفيات سون دوني غراسيوسمون، وكاين الحوايج لي زابي كون لاشيت داكور باقي كنشريوهم. اوكي داكور. دونك هاد الباك كما قلنا تيتقام بواحد 250 درهم لا بيرسون، ديالو كامل بحوايجو بالدوش ديالو بكل شيء. اللي بغى يساهم مثلا ماديا يقدر 250 درهم هو لو بري ديال هاد الفيتمون، ان باك ديال فيتمون، باك دوش، ان باك دوش. باك كيدير 10 درهم. تري بيان. اللي بغى حتى هو يدير مساهمه 10 ديال الدراهم يساهم معنا. لو غوبا الي كونسيستون اكزاكتومون، فيه اللحم، فيه الخضره، فيه الديسير اكزاكتومون. تري بيان. دونك
ملي بون هاد اون لا لونسي سي بون دابا راه الحمد لله ساتورن والناس فرحانين ما كاين حتى مشكل. الوغ دوزيام بروجي اللي هو جود تاغ اللي سي اون ابليكاسيون موبيل كي ديفلوبي بار l'Université internationale de Casablanca. D'accord. L'application, ça va nous permettre de localiser n'importe quel SDF, n'importe où au Maroc. Très bien. Donc, أي واحد عنده هاد l'application à télécharger, غادي يعرف les SDF qui sont à côté de chez lui. Il peut venir en aide, que ce soit Figui, que ce soit Foujda, que ce soit Dakhla. Donc tout le monde. في المغرب كامل. في المغرب كامل. Il peut agir, غادي يدخل l'application وغادي يشوف une personne راه حداه ها اللوكاليزاسيون ديالها راه خصو une couverture خصو العشاء خصو الصباط اكسيتيرا يهبط ديريكتومون يعطيه. دونك سي اون ابليكاسيون اللي غادي تكون ان شاء الله شامله. Très bien. وعندنا Centre de formation. عندنا un centre de formation de réinsertion. هذا c'est un projet. C'est un projet on attend du terrain donc خصنا un terrain. L'Union des entrepreneurs marocains gracieusement nous ont offert de bâtir le centre. Ok. Donc ويجهزوه دونك غادي يبنيو وغادي يجهزوا وغادي ان شاء الله on prévoit باش نفورميو واحد 50 personnes par an واللي جوده تاخذهم اون شارج واللي l'Union des entrepreneurs marocains تاخذهم اون شارج pour les formations. D'accord. دونك يتعلموا لي ميتي ديال الباتيمون ديال البني اكسيتيرا وحنا ان شاء الله اون فا لي اسيستي حتى ياخذوا ان ميتي حتى يخرجوا لا في اكتيف. Très bien, d'accord. فوالا. وهاد لونتين السيليوبي هذا اللي الوغ لي زونتين ديالنا دونك عندنا هنا باقي البلاتفورم كاينه طنجه وعندنا الرباط الدار البيضاء جديده مراكش. دونك عندنا بور لانستون نو افون 5 اونتين. هاد اوبيراسيونيل سي اوبيراسيونيل كلهم تيخدموا كلهم يديستريبيو بارتو لي كوفرتور لي ميديكامون لي روبا بحال اللي كنخدموا هنا في الدار البيضاء كيخدموا هما تما. وحنايا اون لي زاسيست حنا كنديروا معاهم السويفي ديال الرافيتايمون ديال شنو خاصهم اكسيتيرا وهما الحمد لله خدامين. تري بيان والله يجازيكم بخير السيليوبي. دونك غادي نمشيو للعمل ديالنا عاوتاني تو سويت. الجمعيه هذه اللي كتسعى في الخير واللي داخله في لي 5 تيم اللي كنديروا ديال البينيفولا. معايا الاخ زكريا الاخ نشيط في الجمعيه يقدر يقول شي كلمه. مرحبا. السلام عليكم. حنا جمعيه ديال جود كنتكلفوا بالمتشردين لي سون ابري كنصاوبوا لهم الماكله كنديروا لهم كاميون دوش باش يدوشوا كنحاولوا اذا كان شي واحد مريض كنعطيوه الدواء اذا كان بوسيبل بوغ لي ريانسيغي حتى هما كنشوفوا لي كال اللي باغيين يخدموا اللي يمكن لينا نعاونوهم حتى هما كنعاونوهم في لاسوسياسيون. وبالنسبه للبلانين سي زكريا واش سي ان طرافاي او كوتيديان اللي كديروا بالنسبه بوغ لي روبا اون بريبار 2 fois par semaine. داكور. Plus le dimanche كيعطينا l'hôtel de Four Seasons les repas ديالو كنبريباريوهم هنا كنصاوبوهم كنعاودو نفرقوهم ديالهم. كنعيش واحد الجو عائلي الحمد لله. حنا مهزوزين بلي بينيفول لي بينيفول هازيننا دونك فيما بغينا نتلقاوهم ديما معنا في جنبنا في لي بريباراسيون في الكاميون دوش في الانشطه ديالنا كامله راه هما الجنود ديالنا والحمد لله ما عندناش كيفاش عايشين جو عائلي. تبارك الله عليك السيدي. هنايا كنشوفوا لا بريباراسيون ديال لي جودور تقريبا 450 غوبا ديستريبيي شاك جور وتبارك الله. هنا معنا الشباب اللي هو حاضر معنا وعمل ديال الخير راه ديما موجود ان شاء الله. هذه آخر كيس إن شاء الله اللي عمرنا اليوم. هنايا حنا في لا
بريباراسيون في الجمعيه ديال جود. كنديروا بريباراسيون ديال لي غوبا. اليوم حضرنا 450 450 غوبا اللي كيتكونوا من مواد غذائيه مختلفه اللي كتلاحظوا دي فروي، وغنشوفوا حتى لو ديني ان شاء الله. واليوم ان شاء الله لا بريباراسيون كما كتشوفوا. الشباب تبارك الله هنايا سون دي ستوديون جايين من الجامعات، جايين من مدارس خاصه، فكل واحد كيضحي بوقته. هذا هو العمل التطوعي. ما نتسناوش اننا ما عندناش واحد الحاجه نقدروا نديروها، ولكن الوقت حتى هو كيتسمى عطاء. انا خرجت اليوم من الخدمه دابا هذه 6:30 جيت لهنايا لهاد الجمعيه، كنعاون واحد ساعه ولا ساعتين ديال المكانه.